حسيني أنا حسيني أنا حسيني. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. صلى الله عليك يا سيدي ومولاي يا رسول الله. صلى الله عليك وعلى أهل بيتك يا أبا عبد الله. يا رحمة الله الواسعة ويا باب نجاة الأمة وسراج الظلمة وأبا الأئمة. يا غريب يا مظلوم كربلاء، ما من مصاب في الدنا إلا وقد صغرت عظائمه هان عناؤه، إلا الحسين مصابه يدمي الحشا يذكورا كلما ننعاه لم أنسه بالطف يغذو حائرا فردا ولا أحدا يجيب نداه، فأتاه شبل المجتبى مستبشرا واحتار قلب الصبت حين رآه من عاين ابن المجتبى مخضاب بدمه ممدود ما بين اخوته وولاد عمه، وشافت ابوها ينتحب وينوح يمه، نادت يا جاسم ليش متوسد ثراها، ألا من مناد وقاسما جاء القاسم إلى الحسين ليلة العاشر عندما أرى الحسين أصحابه منازلهم في الجنة. تقول الرواية تقدم القاسم إلى الحسين: عمي يا حسين، أفلا أكون معكم شهيدا؟ أفلا أصل إلى مقام الشهادة؟ خبرني سيدي، خبرني يا عمي، أنا وياك باروح ودمي مثل دمك على التربان مسفوح، وامي علي تصيح وتنعيني وتنوح، طمني اللي يجري علي يجري عليك. تقول الرواية: أشفق عليه، صار يتأمل في وجهه، قال له: ولدي قاسم،
كيف تجد طعم الموت عندك؟ قال عم حسين أحلى من العسل، وإن كان يا عمي تسايلني عن البين صدقني يا عمي عسل طعمه يا الحنين، والموت أحلى فيك من العسل. يا حسين منا لا تحرمني يا عم الله يخليك، عمري قضيت اياك في رباك وما تحلى العيشة بلياك. كلنا يا عم اليوم نفداك، محلى المني يا عمي وياك. قال له نعم يا ولدي، أنت تكون معنا غدا في من يقتل بعد أن تبلى ببلاء عظيم. هكذا اطمأن قلب القاسم أنه مكتوب في الشهداء. فلما جاء يوم عاشوراء وإذا بأصحاب الحسين كلهم مجزرين على بوغاء كربلاء، ذهب القاسم مع إخوته إلى الحسين، وإذا الحسين يجيز لإخوته. التفت إلى القاسم قال له ارجع إلى الخيمة. عم يا حسين، أولم تعدني بنصرتك والشهادة بين يديك؟ قال بلى يا ولدي، لكن أنت العلامة من أخي الحسن، ارجع إلى الخيمة. رجع القاسم مكسور الخاطر، دخل خيمته، جعل رأسه بين ركبتيه، وإذا به يتذكر أباه الحسن وهو على فراش مرضه، وهو يقول له ولدي قاسم، إنا لك هم جسيم وبلاء عظيم، فخذ هذه العوذة واعمل بما جاء فيها. خاطب القاسم نفسه، أنا طول عمري عايش ويا الحسين، ما قصر وياي يا عمي. لذلك أخذ العوذة وفتحها وقرأها، وإذا فيها بخط الحسن، من الحسن المسموم إلى القاسم المهموم. أما بعد يا ولدي، إذا نزلت أرض كربلاء ووجدت عمك وحيدا بين الأعداء، ووجدت عمك بين الأعداء وحيدا فريدا، فلا تقصر في نصرته، ومهما نهاك فعاوده يا ولدي لتحظى بالسعادة الأبدية. هنا استبشر القاسم فصار يهرول إلى عمه الحسين، عم يا حسين قد حصلت الرخصة. من وين يا ولدي وأنا لم أرخصك إلى الآن؟ قال هذه رخصة من أبي أبا محمد. من سمع ذكر الحسن تحادرت دموعه على خده. الله يا أبو محمد تنصرنا بأولادك وانت بقبرك، سامحنا يا مسموم، ردناك راحت تراكلها، يتاماك ما ضاع فيها، يلا خرباك ومن المدينة جاوب هنا، تفداك خويا كلها تفداك، ألم المناد وها حسينا نعم حصلت على الرخصة يا ولدي. وش سوى الحسين هنا؟ حط جف جاسم بجفه وبستار المخيم، وصاحب صوت يا زينب يا اخت الحرام خل تلتم، ثياب الحسن جيبوها بلبسها للمشيم،
صاحت ما قلت يا حسين والشبان موجودة، وعميد الجيش يا ابن امي رمية مقطع زنوده. ايوا عباسة اخذ القاسم توسط الميدان، نادى حبيب زهير برير، ما حد جاوب ابو علي، كلهم مقطعين. ابو علي قال انا بتوجه الى اللي ما يرد لي طلب، توجه الى العباس. يلي على المشرعة ظلت رمية جثته، هذا جاسم زافينا انهض عاين زفته، كان يا كبش الكتيبة بيك للنهضة جلا، فزع اخوانك وقوم بعجل زفوها الولد. راح القاسم متوجه الى الميدان، واذا امه تناديه ولدي قاسم عندك وصيه توصيني اياها؟ قال بلى يا امه. اوصيك يما وصيه، سمعين لفظ جوابي، شبان لا شفتيهم ذكرية يما شبابي، محروم من شم الهوى من دون كل أصحابي، عطشان أنا يا والدة وقت الشرب ذكريني، يما ذكريني من تمر زفة شباب، من العرس محروم حنتي دم التراب، شمعة شبابي من يطفوها حنتي دمي والجفن ذار التراب، يما ذكريني من تمر زفة شباب، يومي المبارك أصبح لديني شهيد، وفزاع العمي ولا يضل في الطف وحيد، رمل بمصابي خلي واسوها حنتي دمي والجفن ذار التراب، يما ذكريني من تمر زفة شباب، يما ذكريني قول وياي من تمر زفة شباب، من العرس محروم حنتي دار دهري يتمني والتزم عمي برباي، ما أعز عنا مهجتي وروحي ودماي، رملة بمصابي خلي فجعوها حنتي دمي والجفن ذار التراب، يما ذكريني
من تمر زفة شباب صاحت في أمان الله يا ولدي سلم على أبيك الحسن أنا من مناد وقاسما وحسينا وإماما واحتار قلب الصبط حين رآه بدر كأن الشمس تنظر وجهه يا الله تقبل منا اشف مرضانا فك أسرانا اقض حوائجنا غير سوء حالنا بحسن حالك يا كريم صلوا على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد. حسيني حسيني أنا حسيني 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 أنا حسيني أنا حسيني